يعني عدت للتو من السعودية، كنت أنت ضمن وفد رجال أعمال إسرائيليين في السعودية، لتحدثينا عن انطباعك من خلال هذه الزيارة وما الذي فعلتيه هناك أنت وهذا الوفد الإسرائيلي. الوفد في السعودية كان يضم 12 رجل أعمال إسرائيلي، وفد للمرة الأولى. شارت كل شركة إسرائيلية بشكل علني في المؤتمر في السعودية، وكان الجميع يعرف من نحن. قمنا بطرح 5 تكنولوجيات جديدة إسرائيلية، والاهتمام الذي حظينا به والاحتفاء كان دافئ جدا. هل تعتقدين أن بالفعل نحن نتجه إلى الإعلان عن تطبيع إسرائيلي سعودي؟ منذ عقدين توجد علاقات بين الدولتين، علاقات هادئة بما في ذلك علاقات تجارية. هذه ليست المرة الأولى التي يزور فيها وفد إسرائيلي تجاري غير رسمي، وكذلك وفود رياضية. الجديد هنا الخطوات الحقيقية باتجاه التطبيع.